بص، انا عارف كويس قوي الحياة بتاعت الفريلانسر اللي ما فيهاش اي استقرار وابس اند داونز طول الوقت، وانت شغال لوحدك ومعتمد على نفسك ومفيش حاجة تاني تعملها غير ان انت تفضل شغال. انت شاطر في شغلك وشاطر في مهارتك، عشان كده العملاء بتجيلك، بس في نفس الوقت انت بطولك ومفيش حد يساعدك. الفيديو ده بإذن الله هيكون فيه حل للمشكلة دي. شايف الصفحة دي؟ ده كورس اسمه وان نيتش ايجنسي. طريقة تحويل الشخص الاكسبرت الشاطر ان يبقى عنده كيان كبير شغال بيدخل فلوس بإذن الله، حتى لو الكيان ده هو مش موجود فيه ديلي بشكل متدخل في كل التفاصيل وبيعمل كل حاجة بنفسه، لأنه ببساطة معتمد على فريق، معتمد على بروسيس، معتمد على بنية شركة قوية بتساعده ان هو يبقى فيه عملاء داخلة كل يوم، ويبقى فيه اوبريشنز بتحصل للعملاء دي بأحسن شكل ممكن، وفريق بيتطور يوم عن التاني وبيساعد الشركة انها تكبر. انا مش جاي اقول كلام تحفيزي، خلينا نخش في التفاصيل على طول. الكورس ده ببساطة هيعلمك الاتي: ان انت يبقى عندك عقلية الفاوندر. يعني ايه تبقى صاحب شركة بدل ما انت فريلانسر او موظف؟ ازاي تختار النيتش القوي اللي انت تتخصص فيه بناء على المهارات والخبرات اللي عندك؟ ازاي تبني نظام شركة قوي تعتمد عليه انه يكون في عدد عملاء كبير بدون ما تقع، او الشركة تقع، او التيم يقع، او انت نفسك تحترق عشان تقدر ان انت توفر الخدمة دي للناس؟ ازاي ان انت تسعر الخدمات بتاعتك باحسن شكل ممكن؟ ازاي تبني فريق قوي؟ ازاي تبقى عندك مكنة تسويق للشركة كل شهر بتدخل عدد ليدز وبفضل الله بيتقفل منهم كتير؟ ازاي تدير العملاء بتوعك وتدير العلاقة بتاعتهم باكتر شكل بروفيشنال عشان مكالمات الساعة 12 واحدة بالليل ما تبقاش كتير؟ ازاي انك تسكيل الايجنسي بتاعتك وتبقى حاجة كبيرة في الاخر؟ واخر حاجة ان انت تعمل بيرسونال براند كايجنسي فاوندر بافضل شكل ممكن يساعد العملاء على انهم يثقوا فيك ويحبوا ان هم يشتغلوا معاك. دلوقتي تقدر تشترك في كورس وان نيتش ايجنسي في خطتين. الخطة الاولى ان انت تاخد الكورس فقط، يعني محتوى الفيديوز فقط، او ان انت تقدر ان انت يبقى معاك متابعة لمدة 3 شهور من حد عنده الخبرة دي لمدة 3 سنين يساعدك فيها انه يبقى جنبك طول الوقت بإذن الله، ان انت ما تبقاش لوحدك في الخطوة دي ويبقى معاك حد يساعدك فيها. دلوقتي تواصل معانا، دوس على اللينك عشان تدخل على البيج، تواصل معانا لو انت حابب تسأل على اي حاجة مش واضحة. شكرا جدا.